عمرك سألت نفسك ايه هي ارعب المناطق في مصر؟ لو ما تعرفش تابع معايا، انزل بالانترو. احنا في اول الفيديو بنعتذر جدا عن القطعة اللي احنا قطعناها الجامدة ديت، وباذن الله هنرجع راجعة اقوى وفي افكار اقوى جاية، وعايزكم بس تشدوا حيلكم معانا. احنا النهارده هنتكلم عن اكتر المناطق المرعبة في مصر. هما هيبقوا 5 مناطق، احنا هناخد نبذة من كل منطقة. بس لو الفيديو ده وصل 70 لايك، بلاش 70، لو وصل 50 لايك بس، لو وصل 50 لايك الفيديو دوت، هناخد كل مكان وهنفصله تفصيل ممل وهناخد اراء فيه. فشد حيلك معايا ومتنساش اللايك والسبسكرايب علشان نكمل كل حاجه. اول مكان معانا قصر السكاكيني، وقصر السكاكيني دوت في حته شعبيه قديمه في القاهره، في حته اسمها الظاهر. الناس اللي ساكنين في المنطقه هناك بيقولوا ان القصر ده فيه حاجات غريبه جدا بتحصل فيه. يعني مثلا بالليل تلاقي الانوار شغاله، ايده بتطفي. ممكن تروح في يوم من الايام تلاقي القصر على شكل وعلى هيئه معينه، وتروح يوم تاني تلاقي القصر بشكل معين تاني. فانت تقول هو اتحرك من مكانه ولا ايه؟ ايوه فعلا الحاجات دي بتحصل، والاهالي هناك بيقولوا ان فعلا الكلام ده بيحصل هناك. وفي ناس قالوا كمان ان بنت صاحب القصر ديت بتقف في الشباك ايام وايام وكده يعني. فلو انتوا عاجبكم القصر دوت، ممكن كمان نروح احنا بنفسنا نعمل استطلاع عن القصر ده هناك. لو وصلنا الفيديو دوت ل 150 لايك وعجب الناس فعلا، هنروح هناك احنا بنفسنا للقصر دوت ونستكشفه ونسأل الاهالي هناك بنفسنا، ويبقى زي تحليل صحفي عن هناك. القصر التاني معانا قصر غني عن التعريف، قصر البارون. قصر البارون من اقدم واعرق القصور الموجودة في مصر الجديدة، وهندسته وفخامته يعني حاجة عظمة من الاخر. بس ايه قصته يا ترى؟ طب ايه القصة؟ القصة ان شبح اخت صاحب القصر موجود اسمها هيلين البارون، والحكايات بدأت تنتشر عن القصر دوت بعد موت صاحب القصر سنة 1929، لدرجة ان في ناس بتقول ان هما بيسمعوا بالليل صوت صراخها هي واخوها وبتشاجروا بالليل. فانت مستني اكتر من كده. عمارة رشدي. عمارة رشدي ديت انا ليا قصص معاها زمان وانا صغير، وكنت دايما بتابع كل جديد عليها، وكنت اسمع الاراء في اللي يقولك ان هي شقة صاحبها مطلع الكلام عليها انها مسكونة وهي اصلا مش مسكونة، في اللي يقولك لا دي مسكونة فعلا. وشفت فيديوهات قبل كده مش هتلاقيها على النت، انا شفتها، ناس دخلوا العمارة ديت، يعني جابوا سلم ودخلوا العمارة وكان في تجمع تحت البيت وبتاع، ودخلوا وما لقوش حاجه. وفي فيديوهات شفتها ان في واحد دخل العماره ديت من غير ما حد ما يعرف، ولقى ستاير جديده متعلقه وبواقي اكل كنتاكي وحاجات غريبه كده. فالعماره ديت سرها كبير جدا. طبعا العماره ديت مقفوله دلوقتي، ما حدش يقدر يدخلها كده، مش اي حد يدخلها. وبس دي نبذه عن عماره رشدي. لو عجبكم الفيديو بردك قولوا لي في التعليقات، لو كده هنتكلم كتير وفي كلام كتير قوي قوي عن عماره رشدي. رابع مكان فيلة شيكوريل. شيكوريل في الزمالك. من سنين طويلة قوي الفنان عزت أبو عوف عيلته اشترت الفيلا ديت من اليهودي شيكوريل. بيقولك بقى ايه؟ بيقولك ان صاحب الفيلا شيكوريل اتقتل، فاهل الفنان بيقولوا ان عفريته او شبحه موجود لحد دلوقتي. هما كانوا بيشوفوا التاجر على شكل هالة بيضة، بعدين بيشوفوه راجل عجوز وشايل مصباح. الكلام ده طبعا كله متقال في برامج عزت أبو عوف واخته مها ابو عوف، الاساتذه الكبار الفنانين طلعوا في برامج وحكوا القصه ديت. لو انت حابب تعرف اكتر خش على اليوتيوب واكتب القصه بتاعتهم، هتسمع هم بالظبط قالوا ايه عن القصه. اخر مكان معانا وندي بقى للفيديو لمسه فرعونيه، وادي الملوك. في ناس بتقول ان في لعنه فراعنه لحد النهارده، وان في حاجات غريبه وحاجات لسه ما اكتشفوهاش في مقابر وادي الملوك. لو عايزين تعرفوا اكتر عن وادي الملوك ما تنساش اللايك وتكتب لي في التعليقات بردك، وهناخدها ونفصلها وممكن كمان نروح زياره. بس وكده اكون خلصت النهارده معاكم. الفيديو قصير شويه مش طويل، بس هتعتبر تسخين كده لان اللي جاي كويس جدا. ما تنساش اللايك والسبسكرايب والكومنت بتاعك الحلو. اشوفك في فيديو جاي. Peace out. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.